دخلت لواحد المحل في مدريد، بغيت غير ناخذ واحد ال bocadillo، حتى ال vendedor سولني واحد السؤال ما فهمت منه والو، ولكن خليني نرجع لكم البديه. اول مرة مشيت لمدريد كنت مسافرة بوحدي. كيما وصلت والصهد و hacía calor، hacía mucho calor، قلت صافي خصني نتمشى شوية، ندور شوية تيبرد شوية الحال، ناكل شي حاجة وعاد نمشي نكمل الدورة ديالي. صافي تمشيت عاد بزاف بالصهد حتى راس واحد la calle ويتبان لي واحد la tienda العاديه، فهمتي، على قد الحال، واحد la tienda على قد الحال. قلت صافي ندخل نشوف هادو اش كيبيعوا، ودخلت سلمت على السيد، على ال vendedor: hola، buenos días. رديت عليه hola، ودرت شوية في la tienda ويبان لي واحد ال bocadillo، بان لي فيه، قلت ليه: cuánto cuesta، por favor؟ 8 euros، ماشي بزاف هادي، فهمت، دازت زعما، واخا. صافي كنت غنمد للسيد الفلوس ويسولني: lo quieres con huevos؟ وما فهمت حتى حاجه، ومشات لي الصبليونيه من راسي. قال لي بواحد الطريقه، خدم معايا داك l'acento castellano، انا ما كنفهمش. انا كان عندي l'español neutro هو اللي كنعرف انايا، هو اللي تعلمت. ايوا صافي بقيت كنشوف السيد وهو يشوف فيا، تا هو كيتسنى السيد نجاوبو، وانا فراسي كنقول اش كيقول لي هذا، اش كيخربق عليا؟ زعما راه صبليونيه حنا كنا فاهمينها، ولكن l'acento ديالو كان مختلف بزاف، راه كيف جاني بحال تيهضر بالشينويه. وصافي وشافني ما فهمت والو، تجمكت، مشى جاب لي واحد التصويره، واحد التصويره د البيض في ال menú وورا ليا، ونقول لك اه فهمتي، خرجت لي قلت لي los huevos. ايوا صافي قلت السيد، قلت في راسي، قلت ويلي السيد سولني على واش بغيتو بالبيض، وانا دماغي مشى ما فهمت حتى حاجه، وانا نقول السيد sí، sí. ايوا صافي والله تحشمت انايا، estaba nerviosa بزاف، والله جاني في شكل. ايوا صافي، وانا اول درس صراحة تعلمته في مدريد هو خاصك تعرف تسمع الاسبانيه، واخا تعرف تكتبها زعما ولا تعرف neutro، خاصك الا بغيتي تمشي شي بلاصة خاص تكون تعرف تسمع الاسبانية ديالهم.